شالي بيلوت سي عبد العالي، صباح الخير. صباح زين هذا. يلا قزازر، واش شالي بيلوت؟ انا بطون دي ماري والمويطرات. الله صباح زين. زيد قزازر، زيد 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 زيد. تفرست الماناجر ديالي باش تشري ماناجر من جوميا. ابقى علينا العساس والو، بيت المطر على وراك والو، تقول موطوري غادي تخلي بات حدايا. كلشي اليوم الحديد المليح فين كاين؟ خلاص معنا واحد السيد ضروري يدير شي لقطات بشكل، مشى للبحر جمع الحجر وجاي. شو شنو جامع؟ الحجر ديال الحزاق ماشي الحبق. خرجوا نضربوا دويره دابا، نيت نجيبوا دويره غير هنايا، دورو في الشمال شويه ودير مع الربعه مع كريم والموتور. او نسيت القفل انا كاع. وير مينيت ديما لا طونسيون، ديما القفل. يا ربي ما يبداش يزوق عاوتاني. سكوت من الشوها. سمعت قرقيع باق بالله باق. الجولف الويت ديروا شويه ديال الهبال. من ترناطي عطينا الجهد. عطي الجهد يا خويا، عطي باش كراطا الفران ولا تخافش؟ ما تخافش حكمات بهذه حكمات. صافي الله يجعل البركة. المضيق ضروري. شوف عزيز، هذه هضر شوية، فاش هضر شوية قول لهم انا قربنا لك، كذا قربنا لك. بويا لا بلاجا بيا سو فيولا ماري. شو سبحان الله، الجامع عندهم ازرق، حنا عندنا الجامع جوامع خضر. كل مدينة والجامع ديالها. لا هادي المضي الفنادق، فنادق فنادق.
سير سير باش نعرفو شنو كاين مور هادي. انت راك ولد هاد البلاصة تكون عارف شنو كاين. مسدودة سبتة اشنو ندخلوك لسبتة قزاب رميوك في سبتة سير. حيد مورايا يا صاحبي حشومه استمر البيلوت الله يضرب واش يدير دابا هذا هو تيتزحم مع هذا ماشي تضربو حشومه صاحبي كاع وقاسك البيلوت صاحبي الزين ديالي فيش على راسك هاد مضيف الطياره هادشي واعر اري البلون واعر هذا بزاف كاع ماشي مهنه الزنا زدنا فاش لقينا داك الرامبون ديال البوليس زدنا دخلنا تا قربنا للحدود وطلعنا من واحد لابيست وطلعنا فوق داك السيد دابا بلاتي هذيك هي السبته لا ما يمكنش البني ما في السبته ماشي بحال هكا لا بحال هكا جون فليكس لو سميت حياة مو داك الصباغة الحمراء هادشي قال لك راه كيحرتني في الفيراجات ركب على موطور يخلعو في الفيراجات راه تيخلع في الفيراجات الموطور ثقيل ومجهد صعيب وما تنساوش هذا راه مانيابل بزاف في الفيراج راه لو كانت السوق مثلا زيد ميل ولا شي حاجه بحال هكا راه تجيك صعيبه في الفيراج هذا راه مانيابل هكاك وخلعو شو كي داير في الفيراج داير ب60 طز يا ودي طز حط الركبة في هذا هاي غلب عليه في الفيراج هو بدا تيتشكى صافي سير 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 خلينا نتوما نضرب هاد هاد المناظر الزوينة نضربو دويرة البليونش شوفوا هاد الديكورد بليونش اقرب نقطه ما بين المغرب واسبانيا هي هاد بليونش هادي هي الحد الفاصل ما بين المغرب واسبانيا وصغيره بزاف ميم با واحد 14 كيلومتر فاصلة شي حاجه على حسب الدراسه ديالي ما كنتش باغي نحرق ولكن الدراسه ديالي كتقول هادشي او شوف الكاميون كي داير باش جاي باش داير اضرب الحدوره ولدي لعب مع الفران موتور دابا بزاف هاد المنظر هذا وقيت دابا تنسجل هاد لا فيديو هذا تنفكر في الفلوق شنو غادي نقطع ما عرفتش شنو غادي نقطع واش غادي ندير لكم هاد الفلوق في نص ساعه ما عرفتش بزاف ولكن راه ما عرفتش ما نقطع في هذا الفلوق دابا انا تنصور وما عرفتش شنو نقطع رجا بالطريق شي ولا اسبانيا هذيك اسبانيا او بيتان تتبان هكا تنخاف نسرح في هاد الجبال هادو تيجبدو لي عيني بزاف ونصا راسي في هاد لي فيراج واو تبارك الله
ناضي هذا الشيء ناضي تبارك الله. عجبني هذا المنظر بزاف. الله خارجين دابا من بليونش الجبل دوار بليونش لتحت الله يجعل البركة. ويتك على الطبيبيزا حليليفا ايوا جبنا دويرة بليونس دابا طالعين في حالنا مارتيل. هذا فلوك بوحديتو عاد ندير الفلوك ديال خرجة مع مول الموتور بوحديتها باش ما نجيب لكمش داك الشيء معرم بزاف. يعني من هنا جوسكا مارتيل ملي بديت هاد الفلوك هذا حتى مارتيل غادي ندير فلوك بوحديتو. من مارتيل اللي هي داك الساعة مع مول الموتور هذيك خرجة بوحديتها عاوتاني فلوك بوحدو. شو العجبيل كي داير شو تبارك عبد العالي مازال ما لحقش عليا ولا شو على منظر كي داير حفرة وجاية قدامها حجرة بحال راه كانت تما وكحزات سبحان الله. عرفتي الا ما انتبهتيش مزيان وصحتي مع هاد الجبال هادو مع هاد لي فيراج المهم شكل غلب عليك الفيراج الله يحفظ سكت انت مع الطريق تنسى المناظر الزوينه وبغيتي تشوف منظر زوين وقف شوف فيه مزيان حيد شهوتك وزيد ما باش تبقى واقف غادي وتتشوف في المناظر صعيبه شويه صعيبه بزاف ماشي حتى شويه صعيب انك تركز على جوج الحوايج تركز على الطريق وعلى واحد المنظر زوين. المهم لي بيلوط نوقف لا فيديو ديالي هنايا نشوفكم في الفلوق الجاي ان شاء الله مع مول الموتور خريجة ناضية. غادي نسيس ستريت فايتر ديالو نشوفو الجهد اللي فيها جواد مجهيدة ونشوفو تويشية ديال مول الموتور. المهم نشوفكم في الفلوق الجاي. Peace and love.